باش يكون مباراة كبيرة عندها تحضيرها كما أي مباراة. نحاولوا كما قلت لك on applique ونكونوا مركزين كما يلزم. إن شاء الله نوعدوا جمهورنا اللي باش نعملوا اللي علينا في كل شيء. توا عندنا زوز مباريات بطولة مهمين برشا، نادي صفاقسي والدربي. إن شاء الله نكملوهم كما يلزم وبعد نتلاقوا بالنصف النهائي. شكرا، ميرسي. عايشك. سؤال محمد امين، اليوم في نشوفوا بن حميده presque ما عندكش remplaçant على البنك وتعبت وما حبيتش تخرج. صحيح، ماتش كيما هذا يعني فما حد نتصور يحب يخرج، malgré فما les choix على البنك، حبيت نكمل للاخر. الله غالب، التعب جاي، ان شاء الله باللطف. الماتش الجاي contre الاهلي كيفاش تراه؟ احنا ما خليناكش مع جو. الماتش الجاي contre صفاقس الساعة، بعد عندنا دربي، بعد تجي الاهلي. كما قلت لك عندنا زوز ماتشات مهمين باش يخليونا في سباق البطولة والحفاظ على اللقب نتاعنا. بعد يجي النصف النهائي عنده تحضير، وكل مباراة عندها تحضيراتها الخاصة. ان شاء الله نكونوا مركزين كما يلزم ونكملوا في الطريق هذه ان شاء الله. الاهلي والترجي تقريبا ولا كلاسيكو افريقي. بالطبيعة كلاسيكو افريقي، نتصور ال taux تاع ال concentration باش يطلع. اي ملاعب نتصور يتمنى يلعب demi-finale تاع Champions League. ان شاء الله نكونوا حاضرين كما يلزم ونفرحوا جمهورنا ان شاء الله. الاحداث الامنية اللي صارت اثرت عليكم mentalement بين الشوطين يعني، ورجع يعني المباراة رجعت مخر وبردتوا وعاودتوا سخنتوا، كيفاش تعاملتوا مع الامور هذه؟ والله يصيروا الاحداث هذوما، معناها صاروا قبل، ان شاء الله ربي يهدي كان سبب. المهم نحن رانا ما في بالناش شنو صار بالضبط، يعني خرجنا باش نهديو الجمهور خاطر قعدنا برشا، يعني بردنا، قعدنا مركزين، حكينا في احداث المباراة في sur terrain، قعدنا مركزين باش ما ياثرش علينا. après tout l'objectif نتاعنا هو الترشح لل demi-finale، وذاك اللي صار.